صباح الخير طلاب الصف الأساسي السابع في المدرسة الوطنية الأمريكية. درسنا لليوم في مادة التربية هو التفاعل بين الإنسان والطبيعة. أهداف الدرس هي أتعرف إلى أنواع التلوث وأضراره وأبرز الحلول. أدرك دور الإنسان في حماية البيئة الطبيعية. من فضلكم افتحوا الكتاب على الصفحة 84. السؤال الأول هو: ما هو التلوث وما هي أسبابه؟ التلوث في مفهوم علم البيئة هو التبدل الذي يلحق بالتربة والهواء والماء، أما أسبابه فعديدة ومنها: ألف، التبدل في البيئة الطبيعية كالقضاء على مساحات واسعة من الأشجار. باء، تلوث المياه من النفايات التي تفرزها البواخر وناقلات البترول ومن نفايات المصانع والمنازل التي تصب في الأنهار والبحر، مما يقضي على عدد كبير من الأسماك والكائنات الحية المائية. جيم، تلوث التربة من جراء نفايات سامة أو سماد كيميائي استعمل عشوائياً وهو غير قابل للتحلل، أي أن التربة لا تستطيع أن تتخلص منه بسهولة وهو مضر جداً بها. د، تلوث الهواء بالغازات التي تنفثها المحركات من طائرات ومصانع كيميائية وتلوثه بالنفايات البلاستيكية. السؤال الثاني هو: ما هي أبرز الوسائل التي تخفف من خطر التلوث؟ هناك عدة وسائل تخفف من خطر التلوث ومنها: ألف، تدوير النفايات وإعادة استعمالها كإعادة تصنيع الورق والحديد والألومنيوم. ب، الاقتصاد في استعمال المواد المصنعة للتخفيف من كمية النفايات والاستعاضة عنها بالمواد الطبيعية. جيم، المحافظة على الكائنات الحية وخاصة تلك التي تعود بالفائدة على التربة والمزروعات مثل الطيور والكائنات المجهرية. السؤال الثالث هو: ما هو دور الإنسان في حماية البيئة؟ إن الإنسان يستفيد من الموارد الطبيعية ويستطيع أن يستمر في الإفادة منها إذا أحسن استعمال ما توصل إليه العلم وحافظ على التوازن البيئي، الشرط الأساسي لقيام أي بيئة. الرجاء حفظ صفحة 84 وأتمنى لكم نهاراً سعيداً.